هسه حقابه هسه انا هذا راه بعد العشاء. ايه خذينا غسلنا وجينا خارجين. بعد العشاء. donc حنا رايحين l'hôtel نهبطو خشنا وسكيليو. فين تذهب يا بني؟ روح خشة مش فين تذهب، روح الجزائر، الجزائر خشة. خويا هضرت يا خويا، لغتي يا خويا وحشتها. بالشاوية؟ بالشاوية شوف بالفرنساوية. هضر بالشاوية. نروح للبلاد. ايه. هذا السلام عليكم. هاي هاك مع الحرم هاي. هاي. انا مقيم لا. ها. انا مقيم الريح لا لا تغنيني يا صاحبي. هاي. لا تغنيني يا صاحبي. ها. تغنيني ما ريحش لها. هذه تنعتها البوطيبه يا اخي. j'aime mon pays انا. ها. شوف طيبة. ايه. يموت طيب كي شوف. اه. يموت طيب. نقول له احنا فوتناه. ما عندوش. اه. انا فقراء la classe. اه شوف شوف. منين طريق ساعة منين طريق؟ ما خاطيك. راه مبحر اخويا. اه منا هاي. الله. اسمع. هاي روح. هاي روح. هذه طريق l'hôtel تاعنا. ها هو l'hôtel تاعنا. ها يا غاية. ها دوك نحبوا نصوروه. هاي نصور حتى معاه هنا. Mouvement. Mouvement كبير. شي في جيبي شكون؟ ها؟ قشي. ايه. وجهي في جيبي. وطبعا راح يترجم الصغار. كاش وين؟ ها هو l'hôtel تاعنا ها؟ مكارم. مكارم المدينة. مكارم المدينة. وكنا نقابلوه. ها هو l'hôtel تاعنا.